الخوت والسلام les amis، تحياتي لكم داخل الوطن او خارج الوطن. الشينوي ونور الدين الشينوي، غبرتي تعييتي، عاوتاني صاوبتي page باش تبقى تبيع وتشري. ياك انا تبعتي لهذاك الريفي، هذاك القمار، انت كتشجع بنادم على القمر. ها نضتي لعبتي، بعتي ال page ديالك ديال الفيسبوك وديال الانستغرام. الشعب راه عاقبك. انا نهضر معاك من الاخر، طاح لك التفاعل، ما لقيتي ما يدار، عاوتاني قلتي ارا شنو ندير؟ نشجع الجزائر. انا مغربي ومشجع ديال الجزائر، ما كتمركش وجهك قاصح صاحبي. حنا تنبقاو ديما مغرب. ها باش نقول لك، انت عاوتاني بغيتي تسلط على الجزائريين. وا صاحبي مرق مرق شويه. عقلتي ديك الشويه اللي داروا لك ديال الكراج؟ ضرب راسك مع الكراج. ها ها ها، شوهوك مالك، داروا لك الشوهه ومازال كتهصلص. انت هصلاص نور الدين، والله حتى اكبر هصلاص، اقسم لكم بالله الخوت وعق الله. انا درت على هذا الفيديو هذا دابا وعلى اللوح. هاد السيد هذا نور الدين الشينوي باش ال page الاولى لذاك الريفينو ولا ما عرفت لمن شكون هو، وال page الثانية هادي شتي شحال فيها. غدا ولا بعد غدا غتشوفوها طالعه. اللي انا اللي كندير لكم محتوى زوين ومحتوى نقي ما كتبغيوش، تبغيوها البلبلة وإزعاج السكان. علاش هاد الفيديو ما تبارطاجيش؟ ها انا نعطينا معاهم على الاخر. انا نجيكم دابا شي هاد كاس العالم وشي وحدين يهضروا تيهم هذوك صحاب بابا بابا بزاف يخرجوا، والله عطينا معاهم ما نعرف انا من الاخر، حيت حرمتو عليا الفيزا ديال الميريكان. ولا بغيتو نمشي للميريكان اخوت، بغيتكم تبارطاجيو الفيديوهات اللي غندير لكم جداد، وان شاء الله ما كاين غير الفيديوهات، وان شاء الله كاين مسابقات في التونيات وفي القبيات. ومرحبا والف مرحبا عليكم، وتحياتي لكم الناس الزوينين اللي تبغي زكريا زيكو الشينوي. ومرق شويه مرق، بركة عليك من المرقه ديال التصليص ديالهم. هما راه ما عندهم حتى الدجاج. تاخذ من عندي بيبي، اش نعطيك فيها بيبي وقطع الله.